السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه. بغيت ندير هاد la story غير باش نطمنكم عليا. كيوصلوني بزاف ديال les messages من عندكم. انا الحمد لله بخير. شكرا لكاع الناس اللي هزوني في الوالد ديالي، الله يرحمه ويوسع عليه. هادشي اللي نقدر نقول لكم، الله يرحمه، واللي عنده والديه الله يخليهم ليه، واللي ماتوا الله يرحمهم. هادشي اللي بغيت نقول لكم، وطمنوا علينا، راه الحمد لله بخير دايزه، الله يرحمه والله يوسع عليه. سمحوا لي قطعت story، ما بغيتش نبكي حيت الا بكيت عندي خويا مسكين في الغربة ما شافوش 13 عام، بحال غنقلب عليه المواجع. اللي نقول لكم هو دعيو لي مع الاب ديالي بالرحمة والمغفرة، فيما تفكروني دعيو معاه. بغيت نقول للناس اللي صيفطوا ليا وعزاوني وما قدرتش نجاوبهم، سمحوا لي بزاف والله ما قدرت. الناس اللي قدرت نجاوبهم جاوبتهم، الناس اللي ما قدرت سمحوا لي بزاف. وشكرا شكرا لاي واحد خدا من الوقت ديالو، واللي جا ولا اللي ما جاش ولا اللي صيفط لي غير message. الله يرحم لكم الوالدين والله يخلي لكم والديكم، واللي والديه ميتين نقول لكم الله يرحمهم والله يوسع عليهم ضيقه القبور. هادشي اللي كاين، كنبغيكم بزاف وشكرا لكم كاملين. وان شاء الله عندي بزاف ما نقول لكم، ولكن باقي ماشي وقت، نحس براسي قادرة نهضر، وان شاء الله.